أهلا بكم متابعي قناة الملوك. اليوم سوف نشرح لكم كيف يمكن اختيار طيور قوية وطيور صالحة للتزاوج والإنتاج، وكيف نتجنب الطيور المريضة أو الطيور الغير صالحة للتزاوج والإنتاج. طبعا عند شراء الطيور من السوق يجب التركيز على عدة نقاط، وخاصة للمبتدئين، يعني أي شخص مبتدئ ليس عنده خبرة في اختيار الطيور يجب أن يركز جيدا عند اختيار الطيور، خاصة إذا كان يريد الطيور للتزاوج والإنتاج. يعني إذا كان المربي يريد التزاوج مباشرة يجب أن يركز على هذه النقاط المهمة جدا. أولا عند شراء طيور من السوق يجب أن يكون المربي يراقب الطيور لمدة ربع ساعة إلى نصف ساعة. يعني عندما تكون الطيور داخل القفص يجب أن يراقبها، يلاحظ الطيور الخاملة أو الطيور المريضة تكون خاملة وجالسة في أرضية القفص، والطيور النشيطة يلاحظها أنها تتحرك في القفص بشكل جيد. هذه نقطة مهمة جدا. أولا هذه تعتبر أهم نقطة عند شراء الطيور. النقطة الثانية يجب التركيز على الطيور الصغيرة. إذا كنت تريد التزاوج والإنتاج يجب التركيز على الطيور الصغيرة، يعني لا نشتري الطيور الصغيرة. طبعا ركزوا، الطيور الصغيرة دائما يكون لون أسود في المنقار، يعني لون أسود واضح أو خفيف. هذه الطيور تكون صغيرة. وأيضا من خلال عمر الطير نلاحظ الخطوط، إذا كانت الخطوط واضحة في الرأس فهذا الطير صغير. هذا الطير يعتبر غير صالح للتزاوج والإنتاج، تحتاج فترة حتى يكبر هذا الطير. هذه نقطة مهمة، عدم اختيار الطيور الصغيرة. وأيضا يجب التركيز على حجم الطير. ركزوا على هذه الأنثى عمرها كبير ولكن حجمها صغير. أيضا يجب التركيز على هذه النقطة. وأيضا نلاحظ أن هذه الأنثى تساقط ريش الجناح. هذه الأنثى غير صالحة للتزاوج والإنتاج. كما تلاحظون حجم الأنثى صغير. لاحظوا حجم هذا الطير وحجم هذا الأنثى، ما شاء الله تبارك الله. حجم الذكر أكبر من حجم الأنثى، رغم أن هذه الأنثى كبيرة، عمرها تقريبا 8 أشهر. طبعا الطيور الصغيرة لا تصلح للتزاوج والإنتاج، خاصة عند وضع البيض. يا أما تكون البيض حجم صغير، أو يحصل عند الأنثى انحسار في البيضة بسبب صغر الحجم. التركيز أيضا على الطيور التي تكون، ركزوا على ريش الذيل. يكون الريش يتساقط أو مكسر، فمن الأفضل هو اختيار طيور يعني ريشها يكون جيد ومكتمل. أيضا يجب التركيز على الطيور على منقار الطير. لاحظوا هذه الأنثى، ركزوا جيدا، منقار الطير من المنقار كيف. يجب التركيز واختيار الطيور ذات منقار مثل هذا.
لاحظوا الفرق، ما شاء الله تبارك الله. وأيضا يجب التركيز كما ذكرت لكم على الجناح. ركزوا، جناح هذه الأنثى مكسر ومتقصف، يعني هذه الأنثى لا تستطيع الطيران بشكل جيد، وخاصة لأصحاب التربية الجماعية سوف يواجه المربي مشكلة في طيران العصافير، يعني لا تستطيع الطيران ولا تستطيع الوصول إلى العش. فأيضا يجب التركيز على هذه النقطة المهمة، الطيور التي تكون في مرحلة غيار الريش. يجب عدم اختيار الطيور التي تكون في مرحلة غيار الريش. ركزوا جيدا، هذا الذكر في مرحلة غيار الريش. لاحظوا الريش في الرأس. وأيضا يجب التركيز على الطيور التي تخاف بشكل رهيب والشرسة. أيضا يجب عدم شراء هذه الطيور التي تخاف والشرسة التي تعض بقوة. هذه طيور يجب أن نتجنبها. يجب التركيز على الطيور. أولا ركزوا، لاحظوا جناح هذا الطير، هذا الذكر ما شاء الله تبارك الله، الريش مكتمل، وأيضا حجم الذكر ما شاء الله تبارك الله. وأيضا يجب التركيز على حجم الأنثى أيضا. وأيضا يجب التركيز على المنقار والأظافر وأرجل الطير إذا كانت الأظافر طويلة. وأيضا يجب التركيز على الكير. ركزوا على الكير، يجب أن يكون الكير أملس صافي، لا يوجد أي قشور على الكير. ونركز أيضا على عمر الطير من خلال الخطوط. عندنا خطوط مختفية، ولا يوجد طبعا هذا الذكر لا يوجد عنده يعني مرحلة القلش، تبديل الريش. وأيضا ركز على الأنثى، هذه أنثى ما شاء الله تبارك الله، الحجم مناسب جدا. وأيضا الكير، ركزوا على الكير، لون بني فاتح، هذه الأنثى جاهزة للتزاوج. ونلاحظ الكير أملس، لا يوجد أي قشور أو يعني مناسب جدا ما شاء الله تبارك الله. نتمنى من الله أن لا يكون نسينا أي نقطة، ونتمنى لكم الفائدة، وانتظرونا في مقطع قادم إن شاء الله.